السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة. وكما سبق ووعدناكم فجبنا واحد البتي ريزومي حاولنا نلخصوا فيه اهم الاحداث اللي اختاريناها صراحة يعني على حسب ما بالنا من الاحداث اللي سبقت من لي شابيتر اللي فاتوا. عطينا الملخص ووسط الملخص كاين مفاجأة، هي كاين ملخص وسط ملخص. فاللي كان اول مره كيشوف الفيديو ديالنا والفيديوهات ديالنا ما ينساش يشترك ويفعل الاشعارات باش يوصلوا كل جديد كونسيرنو النيفو ديالو، ولا وصلوا شي جديد كونسيرنو النيفو واحد اخر يعلم صحابو اللي كيعرفوا في ديك النيفو. وندوزو للملخص. اول حاجه لو ناراتور سيدي محمد est maintenant adulte se souvient de son enfance. كما شفنا ان احمد السفريوي في الاوتوبيوغرافي ديالو سما راسو سيدي محمد ورجع كطفل صغير كيحكي لنا الحياه والفيكو ديالو. Il redoute d'aller au bain mort qu'il considère comme un enfer. فهو ما كانش كيبغي يمشي للحمام بلدي مع الوالده ديالو، كان كيعتبره جحيم وديك النهار عنده من اسوأ الايام في السيمانه. لالا زبيده et Rahma se sont disputés. Une fois, au cours d'une dispute avec Rahma, il profère à l'encontre de sa voisine des invectives violentes. فكما شفنا رحمة اللي هي جارتهم ديال لالا زبيدة ناضو دابزو على أتفه الأسباب، وناضو كيدابزو والأخرى كتعاير الأخرى بواحد الطريقة فيولونت اللي شوكات لو ناراتور ديالنا. فهذا أول حدث ماركون يمكننا نغوبيغيوه في هاد السينتا اللي غنديروه. غنحاول كل مره كان شي حدث كنشوفوا بانه ماركون يمكن نغوبيغيوه غنزيدوه في هاد الشريط اللي دابا كنديروه. الوغ كل الاحداث الاخرى حتى هي داخله في الخلاصه، ولكن انا جي اسبيري الشيء هذا بسيط، يمكن له يكون غلط، يمكن له يكون صائب، لانها سي ماركونت، يعني يمكن الانسان يحفظها ويغوبيغي بها الاحداث اللي قبل واللي بعد. Ce mardi, Lala Aïcha, une ancienne voisine de la famille, conseille à la mère qui se sent malade de se rendre au sanctuaire de Sidi Ali Bougaleb. فان autre événement اللي هي لالا عايشه جارتهم القديمه جات عندها، وبما انها شافتها مريضه وقالت لها زعما لي لك ولولدك سيري زوري سيدي احمد بوغالب او سيدي علي بوغالب، زعما خذي بركته وان شاء الله ربي يجيب الشفاء. Pendant que la préposée au mausolée fait des prières à la faveur des deux femmes, un chat donne un coup de griffe au narrateur. فبينما كانوا العيالات مشغولين بالدعاوي ومعاهم السيده اللي مقابله تما الضريح، لو ناراتور مشى كيلعب مع القطط وهي تقبشوا واحد القطه. فهذا اعتبرته في ماركون واحد اخر في لاشين ديالنا ديال اولا السلسله ديال الاحداث المهمه. فمن بعد الدباز لالا زبيده ورحمه كاين القبشه ديال القطه لو ناراتور. Après 2 jours et demi de repos et de convalescence, le narrateur va au مسيد le vendredi dans l'après-midi. فمن بعد ديك القبشه مرض لو ناراتور، بقى واحد الايام جالس في الدار وعجبو الحال بزاف لانه ارتاح. ابخي رجع للمسيد ورجع لو فيكو ديالو نورمال ولا روتين. De retour à la maison, le garçon est ébloui par une lampe à pétrole dans la chambre de Fatma al-Bziouia. فبالرجوع ديالو للدار يعني تفاجأ وعجباتو ديك لا لامبا بترول، لانهم هما كانوا عيب الشمع قبل، فداك الفانوس شي حاجه اعتبرها الناغاتور شي حاجه زوينه. فابخي الام ديالو عطلب من باه يشري لهم حتى هما اون لامب، و ايفيكتيفمون لو في ماركون الثالث هو لاشا د لامبا بترول اللي شراه لهم باه سي عبد السلام. Un événement imprévu se produit. Zineb disparaît lorsqu'elle accompagne sa mère à un baptême. Parmi les faits marquants عاوتاني في l'histoire هو يعني ان زينب تلفت لمها في السوق، كاع الجارات تكتلوا باش يلقاو لها بنتها، وإفكتيفمون لقاتها لالا زبيده مع فاطمه البزويه ملي مشاو لواحد الضريح كيقلبوا. فرابع في ماركون هو لا ديسباريسيون دي زينب. شفنا دباز لالا زبيده ورحمه، قبشه القط le narrateur, l'achat de lampe à pétrole, ودابا disparition de زينب. غتلاحظوا au fur et à mesure غنبداو نتقدموا في الاحداث غيبداو يجيو احداث بلو امبورطونت كو غيبداو يبانوا هادوك سيتي با اسي امبورطون. سي بور سا انا غتلاحظوا ملي غنتقدموا شويه ما غنبقاش نماركي كاع لي في ماركون
اللي كيشبهوا لهادو اللي كانوا في الاول. مي انا في الاول طونك ما كايناش احداث كبيره اسي، فكندير اي حاجه اللي يمكن لك تريبيري بها فين انت، خصوصا في لا سيتوياسيون دو باساج. فكما قلنا لاله زبيده فاطمه البزويه se dirige vers Moulay Idriss pour l'implorer de venir en aide à la famille disparue. Les deux femmes la retrouvent dans un asile. فمشاو كما قلت مولاي إدريس وتما لقاو البنيته في واحد الملجأ بلوتو، واحد البلاصه اللي كيمشيو للناس اللي ما عندهم فين يمشيو. مولاي العربي a emprunté de l'argent à son associé et ce dernier a nié sa dette. فبما انها مشات عند لاله عائشه عاودت لها المشاكل دراج لسيد العربي، فمايلو ناغاتور كتعاود سيدي عبد السلام اللي هو راجلها كيفاش ان العربي العلوي سلف شي فلوس لاسوسي ديالو ونكرو. Malgré ces plaintes, la victime n'a pas pu se faire justice. Pire encore, c'est l'arnaqueur Abdelkader qui a obtenu gain de cause. فواخا دعاه ما ربحش القضيه، بيغ هو انه خسرها، وعبدالقادر اللي ولا il le doit de l'argent لانه كيشوف دار فايت بلافير وانسي دو سويت. المهم سيد est ruiné. Ce mercredi, le maître d'école est heureux et gentil avec les écoliers. La raison de son bonheur est l'avènement d'Ashura, occasion pour la réfection de l'école. لو ناراتور كيعاودنا كيفاش ان الفقيه في المسيد يعني ماشي على عاداته، فرحان ما كيضربهمش، وهذا السبب الفرحه هي ان العاشوره قربت، وفي عاشوره كيعاودوا يجددوا المسيد ويصلحوه ويصبغوه ويسكسفوا عليه. مولاي العربي ruiné par le procès rendu en faveur de son ennemi, sa femme vend tous les bijoux et meubles qu'elle possède pour que celui-ci puisse s'installer dans un nouvel atelier. فكما شفنا سيد العربي يغوينا من بعد ما خسر القضيه ديالو مع الشريك ديالو، فمراته باش تعاونوا باعت الذهب والحلي ديالها واي حاجه كتملكها باش يقدر يفتح محل جديد ويبدا من الصفر. خامس في ماركون عندنا في هذا الشريط ديالنا هو هاد الحاله ديال سيد العربي، هاد يعني الفايت كيلكو باغ، ولا هاد الحياه ديالو financièrement il est ruiné. خامس fait marquant. Sidi Mohamed Ben Tahar, d'après une vieille esclave, il est mort. Il a informé les femmes que le coiffeur Sidi Mohamed Ben Tahar vient de mourir. فجات عندهم كتجري واحد une de ces vieilles esclaves كتعلمهم بان جارهم سيدي محمد بن طاهر راه مات. دونك مشاو للجنازه عزاو مراته والعائله ديالو، والنغاتو حكى لنا كيفاش كدوز الجنازه وكيفاش tout ça. 8 jours avant la fête d'Ashura, le msid est nettoyé et badigeonné à la chaux par les écoliers. فكما قلنا باقي 8 ايام لعاشوراء، وتاع عاشوراء parmi les faits ولا الاحداث الماركون اللي يمكن الانسان يربيري بها الاحداث في لا سيتوياسيون دو باساج. فكما قلنا الناس الكبار ولا لي زيكوليي اللي كبار من لو ناراتور بداو كيصبغوا لا يعني كيصبغوا المسيد، يعاودوا بالصباغه وداكشي كيطرفوا عليه. Seuls les plus grands sont admis à cette tâche. كما قلنا فالناراتور كان معصب لان غير الكبار اللي متكلفوا بهذه المهمه. Cela déçoit le narrateur comme on a dit. Mais le jour suivant, il est nommé chef de l'équipe qui doit assiquer le sol. لا يعني من بعد يعني اختاروا الفقيه انه يكون شاف ديكيب ويتكلفوا انهم يسيقوا ويجفوا يعني ينظفوا الارضيه. Le soir, il revient à la maison harassé mais se vante devant ses parents de ses exploits. فواخا جا مدقدق في العشيه مي جا فرحان وكيعاود لوالديه انه بلا به ما كانش دير ديك الخدمه تكون كما هي، وانه الى بيان اسيوري زعما لا تاش ديالو، وفرحان انه دار شي حاجه الى اكومبلي اون تاش. La mère achète une cotonnade blanche, un gilet pour le narrateur, puis une satinette pour la chouafa. لاله زبيده خرجت ولدها باش تشري له حوايج د عاشوراء ولا الحوايج لانه كيحتفلوا كعيد به، يعني نهار عاشوراء كيشريو ولادهم حوايج زوينين، وجابت معاها شي سخره للشوافه اللي هي جارتها. Les préparatifs de l'Ashura commencent. Les femmes s'achètent des tambourins et des bendir 2 jours avant l'Ashura. Le père achète au narrateur une trompette. فكما كنشوفوا عاشوراء قربات، وكما كنعرفوا جميع
كل يعني الناس كاملين كيشريو التعارج والبنادر باش يوجدوا الاحتفالات اللي كيديروا في عاشوراء. وكذلك باين لو ناغاتور ما نساش وشرا له واحد مزمار كيلعب به. Le matin, après le repas, le père et son fils partent vers le souk. Ils achètent des jouets, un cierge avant de se rendre chez le coiffeur. فباين لو ناغاتور كيما وعدو داه للسوق وشرا له اللعب اللي بغا وتهلا فيه ومن بعد مشاو عند الكوافور سي عبد الرحمن اللي لو ناغاتور ما كيحملوش فيكو عارفو هو اللي غيختنو واحد النهار. Dans le Msid éclairé, les écoliers psalmodient le Coran avec ferveur aujourd'hui. Ils fêtent la Ashura. À cette occasion, le frère accorde à ses disciples 3 jours de vacances. فجا le fait marquant اللي هو le jour d'Ashura. ويعني وحكى لنا الناغاتور كيفاش الدراري يعني كيردوا القران ولا كيعرضوا القران بواحد الطريقه فرحانين لان جايه العطله. وافكتيفمون الفقيه عطاهم 3 جور باش يرتاحوا. وهذا ان في ماركون سادس غنزيدوه في الشريط ديالنا هو ليفينمون d'Ashura. Un lundi, le père annonce son intention de se convertir dans la fabrication des haïks à la place des djellaba. فواحد النهار باين لو ناغاتور جا كيقول لهم بان راه كيشوف بان الحايك كيتمشى اكثر وعاول يقلبها يعني تجاره الحايك ولا خياطه الحايك بلوتو كو جلالب باش يمشي لو كوميرس ديالو. Après la prière de l'Asr, le père amène sa femme Fatma Bziouia et son fils au souk dans le but d'acheter des bijoux à sa femme. واحد النهار كما كان موعد مراته خرجها هي وجارتها وولدها اللي هو سيدي محمد السوق باش يشري لها دي بيجو اللي كان موعده بهم. Le père se dispute avec un courtier de bijoux. Ayant perdu les traces du père, le narrateur, sa mère et la voisine rentrent à la maison. فملي مشاو للسوق واحد لو كورتيي ولا دلال بقى كيديهم ويجيبهم ويضحك عليهم فتعصب عليه سيدي عبد السلام ودابز معاه فيكو داوهم بجوج عند دار القاضي اولا بلوتو داوهم بجوج وما عرفوهمش فين مشاو. لو ناغاتور يا ما يتسناو امو والجاره ورجعوا بحالهم كيبكيو محزنانين ومخلوعين. سابع في ماركون في هذا الشريط ديالنا هو لا ديسبوت دو بير في السوق. كتلاحظوا الاحداث تتوالى يعني حاولت نغوبيري كنقول لكم شي هاد شخصي ما عرفتش واش نقص على شي احداث اهم بوتيتر. انا جوست شي يعني يمكن الانسان من الاساس انه يلمس القصه كامله ويغوبيري كيلكو في ماركون اللي يمكن له يستعن بهم في لا سيتياسيون دو باساج. فاحنا بدينا نعاود نكرر الدباس ديال فاطمه يعني لاله زبيده ورحمه بلوتو القطه اللي قبشت لو ناغاتور لاشا دو لومبا بترول اللي باهم شرا لهم ديسباريسيون دو زينب السي العربي والمشاكل ديالو الفينانسيير عاشوراء ودابا دباس دو لو بير في السوق. À la tombée de la nuit, le père revient en apportant les bracelets. فرجع بالليل باه وجاب معاه لي براسلي لمراتو اللي ما عجبوهاش. علاش؟ لان اعتبرتهم نذير شؤم انهم يدخلوا عليهم عيب المصائب فما حملاتهم ما قبلاتهم. مي سي عبد السلام دابز معاها قال لها هادو غيان كو دي براسلي ما تكبريش القضيه صافي سكو المشكل تسالى ونساه. Cette nuit, le narrateur fait un cauchemar. Vu que هادشي اللي شاف le narrateur في السوق الدباز واحد الحاله مرونه وهاد الخلعه اللي تخلع فبدا كيدير لي كوشمار بالليل. Lorsqu'il se réveille le matin, le père le dispense d'aller au Msid. Il garde le lit toute la journée. ففي الصباح ملي شافو باه هكا عيان وباقي ديك الشيء خدام عليه قال له بلا ما تمشي للمسيد وبقى النهار كامل هو في الفراش مريض. لاله عائشه vient leur rendre visite. Après que la mère a abandonné la mésaventure du souk, la visiteuse l'informe que son mari l'a abandonnée et épousé la fille du coiffeur Abdelrahman. فجات تزورهم لاله عائشه وعاودت لجارتها القديمه اللي هي لاله زبيده ماي لو ناغاتور كيفاش ان راجل سمح فيها ومشى تزوج بلا في دو كوافور عبد الرحمن. وهنا كنصلح جو مارك ان راجل تزوج بلا في دو سي عبد الرحمن ماشي سيدي احمد بن طاهر. فكنصلح الخطا اللي سبق لنا با مال دو جون هضروا معايا في دي كومونتير افيكتيفمون كنت غلط سمحوا لي. j'ai pas fait attention ولا ما عرفتش كيفاش جي كونفي entre les deux hommes. ف سي العربي تزوج بلا في دو كوافور افيكتيفمون كما قلتوا لي سي عبد الرحمن.
وهذا ثامن في ماركون في الشريط ديالنا هو ان لاله عائشه était abandonnée par son mari. Après le dîner lugubre, le mari informe sa femme qu'il est ruiné. Il fait part de son intention de travailler comme ouvrier moissonneur dans les environs de la ville. فواحد النهار بالليل جا كيعاود لمراتو كيفاش انه مشى للسوق وباع لي حايك مزيان وديك الكموسه اللي فيها الفلوس طاحت له. دونك كاع الفون درو الموند شهر مشالو ما عنده باش يخلص لا الكرا لا الخدام اللي عنده لا باش يشري سلعه جديده باش يخدم. دونك عنده لانطونسيون انه يمشي يخدم في الفلاحه فيكو هذا هو الموسم الفلاحه. يمشي يخدم شي شهر ويجمع الفلوس باش يقدر يغولونسي لافير ديالو. وهذا تاسع في ماركون عرفوا يعني عرفتوا القصه ديالنا يعني الى ماركي ليستوار هو لو فواياج دو بير يعني الاب سافر باش وخلى مراته وولده بوحدهم. Les deux femmes ont l'intention d'aller consulter Sid al-Arrafi, un voyant aveugle, pour qu'il leur donne conseil à propos des malheurs qui frappent. لاله عائشه ولاله زبيده سمحوا لي كنت بارفوا كنهضر هكا بالعموم لي دو فام فيو انني خديت دي احداث من وسط السياق ديالها مي انا نحاول نشرح chaque fois لا كان شي ambiguïté. فلي دو فام اللي هما لاله زبيده ماي لو ناراتور ولاله عائشه يعني عوالين يمشيو عند سيد العرافي اللي هو شواف باش يشوفوا شنو المشاكل اللي ضاربه لاله عائشه في الاسره ديالها ولا حتى لاله زبيده ويقول لهم شنو السبب ديال المشاكل. Pendant l'absence du père, le garçon n'ira pas au مسجد, il tiendra compagnie à sa mère. فانا نقص على بزاف الاحداث كنحاول نعطيكم خلاصه نبدا. فهما ديجا مشاو عند لافوغل وشافوا ديك الشيء وهذا كما سبقنا ويرجع يمكن لكم ترجعوا في لو ديتاي يعني الريزومي بلوتو اكبر يعني اللي فيه لو ديتاي ديال شاك شابيتر في الفيديوهات السابقه. pendant l'absence du père كما قلنا لو ناراتور ما مشاش موش داتو يبقى معاها باش يونسها فما مشاش ما بقاش كيمشي للمسجد. Un matin, quelqu'un frappe à la porte. Il vient de la part du père absent. Il remet à la mère un pot de beurre, une douzaine d'œufs, une bouteille d'huile et de l'argent avant de s'en aller. سيدي عبد السلام ما نساهمش وصيفط لهم شويه ديال يعني الاشياء باش يدوزوا بها الشهر ديالهم الزيت والزبده والبيض وانسي دو سويت. صيفطهم مع واحد من لا كومباني يعني من العربيه هو المدينه وصل لهم الاخبار ديالو على انه بخير وعلى خير وعطاها شويه الفلوس يعني باش المونه بلوتو على ما يجي هو يروجوا الحركه. Le narrateur et sa mère en sont très enchantés. La femme fait don d'une part des œufs aux voisines. Le narrateur مو فرحوا بزاف بهذا الشيء اللي صيفط لهم يعني باهم سي عبد السلام يعني ولا فام قسمت البيض مع الجارات ديالها يعني بقى خلات 6 و6 عطات 2 لكل جاره. وهاد الاحداث كاملين يعني احداث مهمه ولكن ما درتهاش في الشريط لان فيكو صافي بيتي ابيتي قلت لكم كنتقدموا في الاحداث كيبداو يبانوا دي في بلو ماركون كو دوطر فكنغوبيري انا اللي كنشوفو في ديك السياق اللي بلو ماركون. سلامة commence par demander pardon à Lalla Aïcha pour avoir arrangé le mariage de Sid al-Arbi avec la fille de coiffeur. فكما قلت لكم عاوتاني جات سلامة كطاحت علينا توتاكو في هذا الريزومي. فسلامة هي سي ماريوس بروفيسيونيل يعني كتزوج اللي كيقلب على شي مرأة ولا المرأة كتقلب على راجل كتلاقي سلوكة في يعني في لو بيان. فهي جات عند لاله عائشه وكانت معها حتى الزبيده وطلبت منها السماحه لانها كانت هي الوسيط ما بين راجلها وبنت لو كوافور سي عبد الرحمن. Puis il annonce le divorce imminent de ce dernier couple. ونبأتهم على انهم زعما راه مساله وقت وعيطلقوا لان ديك المراه صراحه حمقى وباقا صغيره وما عندهاش العقل ومهبله سيد العربي. زهور confirme que le divorce en question ne tardera pas à avoir lieu à cause des folies de l'épouse. Après, les 4 femmes parlent en diatribe contre la famille du coiffeur. فزهور اللي هي جارة لاله عائشة جات وجلست معاهم حتى هي وكونفيرمات الهضره ديال سلامة على ان هاد الحماقيه ديال بنت الكوافور ما عاد طولش بها في الزواج ومصيرها عاد طلق وطلق شي حاجه مساله وقت.
ومن بعد بقاو كيهضروا على العائله ديال لو كوافور سي عبد الرحمن ومراته وبنته، لان ديك الشيء زعما جاي من الاصل العوج. Le père rapporte avec lui 2 poulets, des œufs, un pot de beurre, une bouteille d'huile, un paquet d'olives et un morceau de galette paysanne en grosse semoule. كتلاحظوا نقص بزاف الاحداث اللي جوجي غير زعما في لو باساج ماشي اسي امبورطون اللي كان ماركون، وهو الرجوع ديال السي عبد السلام من العربيه. ايفيكتيفمون اونتر المشي ديالو والرجوع ديالو في الريزومي بان ما كاين والو، الوغ كو في القصه كانوا بزاف الاشياء. انا كان نخليكم ترجعوا للفيديوهات تشوفوهم plus en détail, mais pour moi c'était pas assez important pour les marquer en résumé. فرجع وجاب معاه يعني تبارك الله الخير والبركه من العربيه، وجاب معاه الفلوس باش يقدر يغولونسي لافير ديالو. وهذا لو في ماركون جديد اللي غنزيدوه في الشريط ديالنا هو لو روتور دو بير. Driss Al-Awad monte saluer le père. Il l'informe que le divorce entre Moulay El-Arbi, la fille du coiffeur, a été prononcé hier. فباش يجي يسلم عليه دريس العواد جارو قال له بان راه سيد العربي طلق من مراته الثانيه، دونك راه يرجع لمراته الاولى. وهذا اخر في ماركون غيعرفوا يعني الشريط ديالنا اللي بدا دباز ما بين ماي لو ناغاتور وجارتها، القبشه ديال اللي مشاو لسيدي علي بوغالب اللي قبشت لو ناغاتور، ابخي لومب اللي شرا له باه، زينب تلفت العرب سيد العربي وقعوا له مشاكل في لافير ديالو، ليفينمون د عاشوراء باه بين لو ناغاتور دابز في السوق، ابخي لاله عايشه سمح فيها راجلها ومشى تزوج عليها، بين لو ناغاتور وقع له مشكل فينونسي اضطر يسافر ويخليهم بوحدهم باش يجمع فليسات، رجع لو بير. ومن بعد لا فان يعني الرجوع للبير كان واحد ليفينمون زوين، وايفينمون في الاسره يعني الناغاتور ايفينمون زوين. واحد اخر في الاسره ديال عائشه اللي هي قريبه اصلا من الاسره ديال الناغاتور، هو ان سيد العربي طلق من مراته الثانيه ورجع لعائشه. Au cours de la longue conversation entre les deux hommes, le narrateur prend sa boîte à merveilles et se met à rêver. فكما بدا لو ناغاتور كيعاودنا على لا بواط ا ميرفي ديالو اللي هي لو تيتر ديال القصه، واللي كتشكل واحد بحال واحد غوفوج، يعني هو كيبقى بوحدو فكيمشي ويقلب ديك التويشيات اللي عنده في ديك لا بواط وكيبدا يحلم كانهم دي بيرسوناج ايماجينير. شفنا انها واكباته في جميع الاطوار ديال القصه، بدا بها وفي ان سيغتان مومون ملي سافر بواه ما بقاتش عندها ديك لو شارم ديالها، فما بقاش كيجبدها، دليل على ان دوك بتيت تروك ريديكول ماشي هما اللي عندهم ان فالور، مي بلوتو النظره ديالو ليطا ديال الناغاتور هي اللي كتعطي ديك الاشياء واحد القيمه. فمن يرجع الاب ايفيكتيفمون رجع لو شارم لديك لي بتيت تروك اللي عنده في بواطا ميرفي، وكما بدا بلا بواطا ميرفي القصه ديالو سال بها، خلى باه كيهضر مع جارو العواد ومشى هو في قلب لا بواطا ميرفي وبقى كيحلم كما العاده. كنتمنى ان هذا لو ريزومي يكون نال الاعجاب ديالكم. هذا الشيء بسيط كنقولوا وكنكرروا، يعني يمكن يعجبكم يمكن ما يعجبكمش، يبان لكم بانه ناقص بزاف ولكن دي زيفينمون ما كاينينش. جوست رجعوا لي فيديو اون ديتاي وغتلقاوهم. ديروا لايك اللي عجبكم باش نعرف شكون اللي عجبو الفيديو والريزومي وكان نال الاعجاب، واللي ما عجبوش يدير ديسلايك ويكتب لنا في الكومونتير شنو ما عجبوش. ما تنساوش تبارطاجيو مع اصحابكم، واللي كان اول مره يتابونا ويفعل الاشعارات. وواحد طلب جديد غنطلبوا منكم هو اننا درنا صفحه ديالنا في منصه باتريون، اللي بغى يدعمنا بدولار 2 5 10 باش نزيدوا نطوروا القناه ونزيدوا نعطيكم دروس اكثر. وانا عارف بانكم اللي عنده الامكانيه ما يبخلش علينا كيلكو دولار باش نافونسيو، فدعمونا. راه كاين ليان باتريون تلقاوه في الديسكريبسيون، تلقاوه في الباج بارتو. وشكرا جزيلا على الدعم ديالكم المعنوي اللي هو اكبر واعمق من الدعم المادي. والدعم المادي كيبقى الا مساعده باش نزيدوا نطوروا هذا الشيء اللي كنديروا ويكون بلو بوينتو بلو يعني بون افوار، وان نزيدوا لقدام ان شاء الله الخدمه ديالكم، واننا نوصلوا لكم دروس انفع واجمل سورتو. يلا ساعه سعيده، نعطيكم موعد في فيديوهات قادمه يعني مفاجاه هي كونسيرن لا بواط ا ميرفي. وما تخافوش راني كان بريباري لكم الانتيغون ان شاء الله حتى هي تحط عما قريب. ساعه سعيده. نعم.